10 ديال الاسباب علاش خاصك تفقد الوزن في العام الجديد. غادي تودع المشاكل الصحية وغتقول مرحبا لحياه صحية. فقدان الوزن غادي يؤدي لتحسين صحتك العامة عن طريق تقليل مخاطر الاصابة بامراض بحال السمنة ومرض السكري وامراض القلب. كتحس براسك ديما مدقدق وعيان. نقص الوزن وزيد من مستويات الطاقة عندك. الوزن الزائد كيستنزف الطاقة ديالك وكيخليك ديما عيان. ملي غادي طيح الكيلوات غادي تزاد الطاقة ديالك وغتولي تحس باليقظه والنشاط. عييتي ما تقلب في الليل، طيح الوزن ونعس مرتاح. الوزن الزايد هو اللي كيسبب مشاكل في النوم، بحال ملي كيتقطع لك النفس في الليل. داكشي علاش مهم جدا تفقد الوزن باش ترتاح مزيان. كتحشم من المظهر ديالك، خسر الوزن وزيد الثقة في نفسك. فقدان الوزن غادي يحسن المظهر ديالك وغادي يزيد لك احترام الذات وغادي يزيد لك الثقة في النفس. عييتي من الثقل، طيح الوزن باش تقدر تتحرك اكثر. الوزن زائد كيضغط على المفاصل ديالك وما كيخليهاش تتحرك بسهولة. الا طيحتي الوزن غادي تولي تتحرك بسهولة وغادي تولي تقدر دغيا تشارك في الانشطة البدنية والهوايات ديالك. غادي تودع ضغط الدم. زيادة الوزن كتؤدي لزيادة خطر الاصابة بارتفاع ضغط الدم، هادشي اللي يقدر يؤدي لمشاكل صحية خطيرة. فقدان الوزن غادي يساعدك في خفض ضغط الدم وغادي يقلل من خطر الاصابة بهاد المشاكل. عييتي من مشاكل الجهاز الهضمي، طيح الوزن وقاد عملية الهضم. الوزن الزائد كيؤدي لاجهاد الجهاز الهضمي وكيدير مشاكل بحال الامساك. الا فقدتي الوزن غادي تحسن من عملية الهضم عندك وغادي تحافظ على حركة الامعاء المنتظمه. مستعدة تكوني اسره، نقصي وزنك وحسني من الخصوبة. يمكن زيادة الوزن او السمنة تاثر على الخصوبة عند الرجال والنساء، داكشي علاش الا نقصتي الوزن غادي تزيدي من فرص الحمل. اخيرا غادي تسيطر على صحتك وغادي يطول العمر ديالك. يمكن يؤدي الوزن الزائد لتقصير العمر الافتراضي وزيادة خطر الاصابة بمشاكل صحية خطيرة. داكشي علاش فقدان الوزن ممكن يساعدك تعيش حياة اطول واكثر صحة.